السلام عليكم الاخوات. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم هاد الضريس. هانتوما كتشوفوا يعني كيجي زويون وكبير بحال هكايا. الطريقة ديالو ساهله في الخدمة وتيجي صراحة عاطي ديكور زوين هكا في الجليلبات. نتمنى من الله ينال الاعجاب ديالكم. دابا غنبدا معكم كيفاش نخدموه. بسم الله. هذيك اول غرزه انا ضربت، غنخليها هكايا، ضربت يعني او بحال كتحسبوا معايا اول غرزه. اما الا كنتو ما بين الوحدة والوحدة كتخليو جوج غريزات. كنخلي هاد الحبكة هنا ما كنضربش فيها، وهذه ما تنضربش فيها، وكنجي للثالثه اللي هي هذه وكنضرب فيها غرزه. تنحاول ما نزيرش الحرير بزاف، يعني واحد شوية، وتنرجع وكنضرب غريزة هنا بهاد الطريقة، ونحاول نهز بالابره يجيوني هاد الخيوطه بحال بحال. صافي دابا تنبدا نحبك يعني بهاد الطريقة هادي، يعني كنعمر بالحبكه، يعني تيجي صراحة زويون الشكل ديالو غزال. غير جربوه على حسابي تيطلع غزال في الجليلبات ولا في القفيطنات هكا، في القمايص، في الكميمات، كيجي عاوتاني غزال، كيجي عاطي ديكور زويون. صافي بعد ما انا حبكت عمرت، كنجي لهنا نفس فين ضربت في المرة الاولى تندير غرزه بهاد الطريقة هذه. تنجي لهنا كنرجع كندير دريس ديال واحد بهاد الطريقة هذه، وتنجي للنص فين حبكت، تنجي للنص ديالها وتندير غرزه، وتنحاول نجر شوية هذا الحرير هذا باش غنحبك عليه. صافي كنبقى تنحبك تاني بالطريقة هذه. حتى كنعمرها. بهاد الطريقة هذه. وتنجي عندي واحد العوينة هنا في داك الضريس اللي ضربت تنضرب فيه غريزة بالطريقة هذه، وتنجي لهنا الحبكة تنضرب غرزه، تنرجع في هاد العوينة تندير الضريس ديال واحد اللي هو هذا، ونجي نيت لهنا راه كاين واحد الغريزة كتبان فاش تكونوا تخدموا راه غادي تبان لكم، وتندير الضريس ديال واحد بحال تندير جوج ديال الضريسين ديال واحد، وتنجي للنص ديال هاد الحبكة اللي حبكت وتندير غرزه، ونحاول نجر شوية هاد الحرير باش نحبك عليه، يعني بهاد الطريقة هادي. راه ساهله الاخوات ودغيا تيتخدم، واخا يبان لكم راه كبير يعني ما في غير الحبكة دغيا دغيا تتخدم. نتمنى من الله هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، واللي طلع عنده الفيديو يتابونا عندي في القناة باش دائما يتوصل بالجديد، وما تنساونيش من les likes ديالكم فضلا وليس امرا. دابا تنهود يعني الحبكة، تنضرب غريزات جوج وتنجي الحبكة هنا وتندير غرزه. شنو غندير دابا؟ غادي نحسب يعني هاد الحبكة ما نضربش فيها، والثانية ما نضربش فيها، وغادي نجي للثالثه بحال اللي درنا المرة الاولى. نحاول نخلي شوية هاد الحرير شوية مرخوف باش نحبك عليه، يعني ما نجيبوش مع الحبكة نيشان، دائما كنشدو هادو بجوج يكونوا عندنا بحال بحال. صافي دابا تنحبك كما حبكت المرة الاولى، غير دابا ما غاديش نعمر يعني الحبكة ديالي كاملة، كنحبك على النص وتنحبس. ونجي هنا راه كاينه غريزة وتنضرب فيها، نحاول نجر شوية هاد الخيط بحال هكا باش من يعني نلقى فين نحبك الحبكة ديالي، نجيبوش يعني مزير يعني بهاد الطريقة هادي. صافي غنحبك حتى هي فيها غير النص بهاد الطريقة هادي. ونجي لهنا راه كاينه عوينه ها هي، وتنضرب فيها غريزة، نحاول نخلي هاد الحرير شوية مرخوف. هكا ما نزيروش بزاف باش نحبك حتى هو عليه القياس ديالو، باش كتجيني الدريس ديالي كيجي واقف وزويون بحال هكا. حتى هو تنحبك فيه النص بهاد الطريقة هذه. شنو غندير دابا؟ غادي نركب عقيقة بهاد الطريقة هذه، يعني بهذا الجوهر ديال الزلاك كيف ما كتشوفوا معايا بحال هكا. تنجي النص بهذا الدريس هذا اللي حبكنا عليه، نجي النص ديالو وتنضرب غرزه، تنحاول نزير شوية الغرزه ديالي باش يعني العقيقة ديالي تبقى ثابتة مزيانه. وغنرجع فيها نيت بهاد الطريقة هذه، غنرجع فيها بحال هكايا. ودابا غادي نجي لهنا وغنكمل الحبكة ديالي يعني بحال هكا. نبدا تنحبك حتى كنعمر يعني الخيط اللي عندي كنعمرو بهاد الطريقة هذه. نجي ثاني الثانية ونحبك فيها حتى هي، نكمل القياس ديالي. داك النص اللي تيبقى تنرجعو فيه وتنعمروهم كاملين. دابا نجي هنا ونعمر بهاد الطريقة هذه. صافي تنضرب غرزه. هانتوما تشوفوا الاخوات بعد ما تيتخدم كيفاش تيجي، تيطلع صراحة غزال في الشكل ديالو، الخدمة ديالو ساهل في نفس الوقت دغيا دغيا تيتخدم. تنضربوا جوج غريزات صافي، وكنخليو الاولى والثانية وكنجيو نضربوا في الثالثة. يعني الطريقة سهلة جدا، نتوما تشوفوا. وكنرجع تنبقى نعمر هكا الحبكة ديالي بهاد الطريقة هادي. صافي تنجي تنضرب هنا صافي، وكندير الدريس ديال واحد وكنكمل الخدمة ديالي. نتوما كتشوفوا، ما نطولش عليكم الفيديو اكثر، نتوما تشوفوا الاخوات كيفاش تيطلع. نتمنى من الله ينال الاعجاب ديالكم، والسلام عليكم.